لعبة حلوة قوي وجميلة، ويلا مع بعضينا نتعرف عليها. شوفوا معاها حاجات جميلة ازاي، اشكالها حلوة وجميلة. يلا دلوقتي نتعرف عليها مع بعض. ده أصحابي رمل سحري. شوفوا هو لونين ومعاه أشكال كتيرة. يلا بينا نفتحها. واو شوفوا يا اصحابي، شكلها جميل قوي. شوفوا الوانها، لون بامبا ولون اخضر. تعالوا نتعرف على اشكالها الكتيرة دي مع بعض. أشكالها في مربع، مثلث. لا ده مش مثلث، ده مستطيل. تعالوا نشوف بقية الأشكال الجميلة. شوفوا هنا معانا ايه؟ سلطعون. سلطعون أو كابورياية جميلة بتضحك. شوفوا لونها أزرق. هنحط من هنا الرمل ونعمل أشكال. تعالوا نشوف الباقي. الباقي دايرة، كمان مستطيل، وحصان البحر. واو شوفوا يا أصحابي، معانا كمان حاجة شكل جميل قوي لونه أخضر. شوفوا فعلا أشكال جميلة وحلوة. وشوفوا كمان معانا صدفة حلوة قوي لونها أزرق. واو شكلها حلو جدا. ومعانا أشكال سكينة وحاجات. شوفوا الشكل الحلو ده، ممكن نعمل بيه قصر كبير. شوفوا يا أصحابي، جاي معاها أدوات حلوة عشان نشكل بيها براحتنا، نعرف نعمل بيها أشكال كتير. تعالوا نتعرف على الألوان بتوع الرمل السحري. دلوقتي يا أصحابي تعالوا نتعرف على اللونين الجمال دول. يلا. واو ألوانهم جميلة جدا. يلا بسرعة، أنا عايزة أتعرف عليه. شوفوا لونه أخضر حلو قوي، عامل شبه الرمل اللي في البحر. حلو جدا. وده اللون البامبا. تعالوا يلا نفتحه. شوفوا يا أصحابي حلو ازاي، جميل جدا. يلا نعمل بيه أشكال وحاجات جميلة. احنا جبنا الصدفة هنحط فيها الرمل الأخضر. واو بصوا بنحط ازاي. جميل قوي. شوفوا هيطلع على شكل صدفة، أكيد هيطلع الشكل جميل جدا. شوفوا نعمله ازاي، نبططه. شوفوا يا أصحابي. واو شوفوا ده كأنها هياها، شكلها حلو قوي. يلا نعمل أشكال تانية كتيرة. شوفوا يا أصحابي، في شبه بينهم كتير. شوفوا شكلها عامل ازاي، أكنها هي مفيش فرق بينهم غير اللون. يلا نتعرف على بقية الأشكال التانية.
أسميهم إيه؟ معانا أول واحد، ده مستطيل. التاني، ممكن نعمل بيه برج. والتالت شكله حلو قوي. فعلا شكله حلو. وده الرابع، واو. ده مربع. وده اللي عجبني قوي فيهم. ده سلطعون. واو واو واو، أنا بحب البحر قوي. دي صدفة. واو، ده حصان البحر. أحلى حاجة فيهم. ممكن نعمل برج صغير. ولو عندكم يا أصحابي نفس اللعبة دي ابعتولنا صورها، صور الأشكال اللي انتوا عملتوها بيها على صفحة الفيسبوك. أتمنى إن اللعبة تكون عجبتكم يا أصحابي. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، تضغطوا على جرس التنبيه عشان يوصلكم كل جديد. وباي. مع السلامة يا أصحابي.